Hi guys، فيديو اليوم راح العب Brookhaven بس ما اقفز نهائيا. فقبل لا نبلش لا تنسون like، share، subscribe. يلا خليكم ويا الفيديو. Okay، بلش التحدي. Okay، انا متعودة اقفز، وهنين لازم ما اتقرب يم ذني الاشياء تخليني اقفز. Okay، يعني اذا اقفز اخسر التحدي. يعني ما فكرت اذا اخسر شو اسوي، فبس اخسر التحدي يعني. Okay، wow، مطر مطر. نروح نسوي لنا بيت، بس لازم لا نقعد ولا هيك ولا هيك يعني. Okay، اسوي هذا البيت. لازم اقدر اطب هنا يقمص لي. لا guys، البيت غلط. انا guys اجرب اروح منه. Okay، منه. Okay guys، قفزت. يعني عندي ثلاث محاولات هسه وقال لي محاولتين. Okay، شو نسوي؟ شايكم بسكني؟ شايكم نغير سكني؟ يلا. Okay، Okay، يلا نغير ال skin. صراحة البس تلبس مليون مسافة. البس هذا blue. What؟ هاي جديدة. Okay، ايش رايكم البس؟ شو البس؟ كل الملابس لابستهم. حلبس ده، حبيته ال hair. حلبس هذا. حلبس ده. شوفوا guys، النتيجة تجنن. Wow، خل احفظها. جوريان، لا لا، جوريان. والله هذا أسود. بس هذا سويته guys. ايش رايكم نطلع؟ Okay، نحط سيارة guys. شلون نقوم؟ صدق نقدر نخرها من ال X. أنا بسيارة نقفلها. Guys، أخاف أنسى وأقوم بالقمزة. والله ما بعرف شي خالص. راح اروح اغير لون شعرتي. يلا. صدق guys، لا ما اقدر لاني شلون اقوم؟ خلص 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 خلص. في ايه؟ في ايه؟ هو في ايه؟ خلينا نستكشف Brookhaven، نشوف شكو ماكو. Guys، روح هنا. لا خلاص، ما نستكشف Brookhaven، نروح محلات وهيج. يلا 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 يلا، خلينا نسرع السيارة. جويز جويز. إيه، خل شوي اخرب عليكم. ايه هيجي ادب يوي. خلينا نروح للسينما. ما اعرف، اكو ناس تصيح له سينما، اكو ناس تصيح له مول، غير افتهم شنو هذا. انا اصيح له مول لان شكله مول اصلا، مطعم وما ادري شنو. كنت بعد لي محاولة واحدة guys. قلت لكم انه انسى وراح اقمز، لازم انتبه. شايكم اكل، بس ما راح اقعد على الكرسي، راح اني واقفة هنا. يم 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 يم. Okay، نروح السينما، بس ما اقدر اقعد، هاي مشكلة. اني واقفة. هيك شوفوا، لا، sit هيك اباوع فيلم ما رعب. يما guys، ايش هيك كنت مسوية guys؟ هيك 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 guys. Okay يما guys، ليش هذا يريد يقتل؟ هذا يريد يقتل الشرطي، فالشرطي هسه هو ما عباله بشي ومستمتع، بس هداك رايح يقتله. قتله، تحول زومبي. لا guys، ما قتله، عبالي قتله بس انت سام. يما صار زومبي. يما guys، خاف يوصل لي. Okay guys، خليني اطلع لي بالشعر. هذا المجرم هذا يخابر، يمكن متفق ويا واحد يخابره. يما راح يروح يقتل الناس. وين بشار؟ Okay يما guys، راح اروح هذا يخرب سيارة الشرطة. Okay guys، خلص الفيلم. Okay، كان كلش كلش مرعب. Okay، خلصنا من المول guys. لازم انتبه لان بعد لي محاولة واحدة. خل نروح السوبر ماركت. Okay،. اخذ المحل كله. أنا اخذ مي، ما اقدر اخذه، ما اعرف ليش. السوبر ماركت هالقده وما تخلون ناخذ فواكه شوية، خضروات، فواكه، يا خضروات. okay، يلا نحاسب. okay، حطينا الاكل. خلي اجيب ال card، ما ادري شنو. انا ما ادفع بفلوس، انا ادفع ب card. Okay، خلصنا. يلا نروح، خلينا نصعد ذول ويانا. صعد وياي. ايش رايكم نروح للمدرسة شوية نقرأ؟ Guys، خسرت. لا guys، لا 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 guys، خليها ما تنحسب، اريد اروح المدرسة. okay، ما تنحسب. يلا guys، خلاص guys، رحت يوم هاي. يلا يلا، okay، بس okay guys، هيك خلص فيديو. لا تنسون like، share، subscribe. طبعا اني خسرت بالفيديو بالتحدي، ف okay، احبكم هواي هواي هواي، وبس، bye.